اللهم إن لنا آباء وأمهات، اللهم فمن سبقنا إليك منهم فأكرم وفادته عليك، اللهم واجمعنا به في جنات النعيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ومن أبقيت من آبائنا أو أمهاتنا فارزقنا بره والإحسان إليه والعطف عليه، واجزهم عنا أفضل ما جزيت والدا عن ولده، ضاعف لهم الحسنات وكفر عنهم السيئات، وأوجب لهم رفيع الدرجات، واجعلهم عندك في أعلى أعالي الجنات يا فاطر الأرض والسماوات. اللهم إنك أنعمت علينا بالبنين والبنات، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. اللهم ونسألك أن تصلحهم وأن تنبتهم النبات الحسن، وأن تعيننا على تربيتهم والإحسان إليهم، واكفهم يا كريم فتن الشهوات والشبهات يا أرحم الراحمين. اللهم واملأ بيوتنا إيمانا وسعادة وقناعة ورضا وطمأنينة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى من الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا، ووالدينا وأزواجنا وذرياتنا والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا جميعا لما تحب وترضى، وألبسنا لباسي العافية والتقوى، واجعلنا اللهم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين، نسألك وأنت على كل شيء قدير أن تشفي مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم من كان منا مريضا فأنزل عليه الشفاء العاجل، ومتعه متاع الصالحين، واجعل ما أصابه تكفيرا لسيئاته ورفعة في درجاته. اللهم ومن كان منا مهموما فبدل همه فرحا وسرورا وأنسا وحبورا، ومن كان منا فقيرا فأغنه من واسع فضلك، ومن كان منا مديونا فاقض عنه الدين وأغنه من الفقر، ومن كان منا محروما من الذرية فهب له ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. اللهم إنا نسألك خشيتك في الغيب والشهادة، وكلمة الحق في الغضب والرضا، والقصد في الفقر والغنى، ونسألك نعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع، ونسألك الرضا بعد القضاء، ونسألك برد العيش بعد الموت، ونسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الإقبال عليك والحياء منك والصدق معك يا أرحم الراحمين. أحينا حياة السعداء، وأنزلنا منازل الشهداء، واغفر لنا في الآخرة والأولى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا أرحم الراحمين. اللهم ما سألناك من خير فأعطنا، وما لم نسألك فابتدئنا، وما قصر عنه علمنا وعملنا من الخير فبلغنا، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين لكل خير. اللهم وفقه وولي عهده لما فيه صلاح البلاد والعباد، وانصر جنودنا المرابطين على الحدود يا رب العالمين.
واجعل لنا ولإخواننا المسلمين من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية، وارزقنا وإياهم من حيث لا نحتسب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.